السلام عليكم ورحمة الله والصلاة والسلام على نبينا الكريم. من بعد ما خدمنا على واحد لو كيسيونير اللي خاص بلاصين الاولى ديال اونتيغول اللي هي لو برولوغ. دابا غندوزو ان شاء الله ان اوتر كيسيونير خاص بلا دوزيام سين اللي لي بيرسوناج ديالها جوج اللي هما لا نوريس او انتيغون يعني المربية او انتيغون لا برانسيس الاميرة. Voilà, allez-y, on commence. La première question, à quelle heure la nourrice est allée à la chambre d'Antigone? هنا قالوا لنا اش من ساعة المربية مشات للغرفة ديال أنتيغون. À 4 heures du matin. Quelle information la didascalie initiale donne-t-elle sur le lieu dans lequel se situe l'action? يعني هنا قلنا اشنو هي المعلومة اللي كتعطيها لنا لا ديداسكالي الأولى في لاسين على المكان فاش كدور القصه. هنايا بالنسبه لا ديداسكالي هذا كنخدموه في المسرح. يعني مثلا في المسرح ملي كنكون كتفرج في المسرحيه كنشوف بعينيا كنشوف كيفاش كيتحركوا لي بيرسوناج، كنشوف الخشبه ديال المسرح اشنو فوقها، كنشوف لي بيرسوناج اشنو لابسين باش كنشوف يعني لو بيرسوناج الوقت اللي كان تيتحرك، مثلا الا كان تيبكي، مثلا الا كان داير واحد الشابو على راسو حيدو. ولكن ملي تكون المسرحيه مكتوبه شكون اللي كيعطينا هاد المعلومات؟ هما لا ديداسكالي. لا ديداسكالي هما دي فراز كي سون ديت بار لوتور ماشي لو بيرسوناج. يعني هما دي فراز اللي شكون اللي تيقولهم لنا الكاتب ديال المسرحيه ماشي الشخصيه. هي عندها واحد الدور الى ان رول انفورماتيف، يعني دور فيه انه كيزودنا بمعلومات. يعني كيعطينا معلومه على الديكور ديال الخشبه ديال المسرح، كيعطينا معلومه على الحركه ديال الشخصيات فوق الخشبه ديال المسرح، تعطينا على معلومات على اللباس ديالهم، على التحرك ديالهم كما قلت فوق الخشبه ديال المسرح. هادو كلهم هذا هو الدور ديال لي ديدا سكالي. وهاد لي ديدا سكالي تيكونوا مختلفين على الكتابه ديال الحوار. الكتابه ديال لي ديدا سكالي تتكون كتابه مائله، يعني سو سون دي فراز كي سون تيكريت اون ايطاليك بواحد الطريقه مائله اللي كتبين الاختلاف ما بين الحوار وبين لا ديداسكالي ديال لو بيرسوناج. الوغ هنا فوالا لا ديداسكالي بوندون كو لو برولوغ كما تشوفوا هاد لا فراز كو جي انكادري هنايا بهاد الاطار الاحمر هي لا ديداسكالي باش كيبداو لنا لا دوزيام سين ديال انتيغون اي لا نوريس. بوندون كو لو برولوغ بارلي يعني قالنا في الوقت اللي كان لو برولوغ كيهضر. ولو برولوغ ديجا قلنا بانه كان تيقدم لنا شخصيات، كان تيقدم شخصيات الجمهور. لي بيرسوناج سون سورتي ان ان يعني الوقت اللي لو برولوغ كان تيقدم اي شخصيه منين كيسالي منها كانت هذيك الشخصيه كتخرج. لو برولوغ ديسباري اوسي يعني الوقت اللي كمل التقديم ديال الشخصيات حتى هو مشى في حاله يعني اختفى. ليكلاغاج سي موديفيي سور لا سين يعني الضوء في الاول فاش كان تيدير التقديم كان ضوء خافت شويه ما بينش بزاف. منين سالا وبقات الخشبه خاويه تزاد الضوء. فوالا سي مانتونون اون اوب غريز اي ليفيد. فوالا من تزاد الضوء بغاش يبين لينا اش بان هذيك الوقيته راه هي الفجر. اون اوب ملي تنقولوا اون اوب راه هو الفجر. غريز اي ليفيد يعني راه ماضي وشاحب. دون اون ميزون كي دور يعني في واحد المنزل كي دور ماشي لا ميزون كي دور نو سو سون لي زابيتون يعني ماشي الدار اللي ناعسين، الدار اللي ناعسه اللي ساكنين في الدار هما اللي ناعسين. هذه كتسمى اون ميتونيمي. انتيغون اون تروفغ لا بورت. انتيغون حلات الباب ولكن ما حلاتوش كامل، حلات غير واحد لا بارتي. اي رونتر دو ليكستيريور ورجعات من على برا لانه هي ما كانش في الدار. اللي تا ليكستيريور اي نون با لانتيريور دو لا ميزون يعني برا الدار. sur la pointe de ses pieds nus كانت تمشي وهي على القرون ديال صباعها ورجلها حفيانين. سي بيي نو. سي سوليي à la main الحذاء ديالها في يديها. il reste un instant immobile à écouter يعني وقفات واحد الوقت ما كتحركش، واحد اللحظه كانت تصنت. فوالا ياك ما كاين شي واحد تيتحرك في الدار. لا نوريس سورجي جو ميكسكوز. فوالا ظهرات لا نوريس. هذه كما قلت لكم هذه هي ديداسكالي. اشنو هي المعلومه اللي عطانا لوتور على لو ليو في هاد لا ديداسكالي؟ هي دون اون ميزون كي دور يعني داخل منزل
فوالا اللي فيه الناس ناعسين كما قلت لكم. هادي ماشي لا ميزون كي دور، نو، هادوم لي زابيتون، يعني كلشي ناعس في الدار. وكما تعرفوا بان اونتيغون سي اون برانسيس، سي دو لا فامي رويال، يعني فين غادي يكونوا تعيشوا اسره ملكيه؟ في لو بالي، يعني واحد القصر. Quelle première explication dont-elle la nourrice sur ce qu'il faisait, dont-elle a la nourrice sur ce qu'elle faisait dehors pendant la nuit. قالنا اشنا واش الشرح اللي عطات اونتيغون لا نوريس على داكشي اللي كانت تدير على برا سو بروموني، يعني قالت بانها كانت تتجول. par quel adjectif la nourrice qualifie-t-elle اسما؟ يعني اشنا هو الادجيكتيف اللي لا نوريس وصفات لنا به اسمان. لا سور دونتيغون دوس، ملي تنقولوا دوس هنا يعني تنقصدوا به ناعم، لطيف، فوالا يعني هنا ناعمه ولا لطيفه. C'est beau un jardin qui ne pense pas encore aux hommes. Il n'y avait que moi dans toute la campagne à penser que c'était le matin. كما تشوفوا هاد لي phrases اللي entre guillemets هادو ce sont des phrases qui sont dites par Antigone. جوج ديال الجمل قالتهم Antigone. سي بو ان جاردان، يعني زوينه واحد داك الحديقه اللي ما كتفكرش باقي في الرجال. فوالا يعني هادي كنسميوها اون بيرسونيفيكاسيون، فيغور دو ستيل. لا فيغور دو ستيل عندنا هنا بيرسونيفيكاسيون يعني التشخيص، لانه لو جاردان ما عندهاش ان اسبري، ما عندهاش واحد العقل باش انها تفكر. Il n'y avait que moi dans toute la campagne à penser que c'était le matin. قالت كانت هي الوحيده اللي في الباديه كانت تقول بانه كانت تعتقد ولا تتفكر بانه راه الصباح هذاك، لانه كلشي كان ناعس. الوقيته اللي كانت خارجه كان مازال الظلام وكلشي كان باقي ناعس، يعني هي بالنسبه لها ديك الوقيته اللي خرجت فيها راه هو لو ماتان. كان سونتيمون بسيكولوجيك، يعني قلنا شنو هو الاحساس النفسي اللي كانت تحس به اونتيغون اللي مختاره اونتيغون او vient confirmer la présentation faite d'elle par le prologue. وكي اكد لينا تقديم، يعني لا بريزونطاسيون تقديم ديال لو برولوج، يعني تتاكد لينا داكشي اللي قال لينا لو برولوج في لا بروميير سين على اونتيغون. رونفيرمي، هذا هو الاحساس، هذا هو لو سونتيمون. رونفيرمي يعني الانطواء، يعني كانت اونتيغون شخصيه منطويه، كانت تبغي تبقى بوحدها، فوالا ما تبغيش تفكر في شي حد، كتفكر هي في راسها. il est seul. quand Antigone rentre-t-elle à la maison؟ يعني اش من وقت رجعت Antigone la maison؟ à l'aube، يعني مع الفجر. quels sont les 4 qualificatifs dépréciatifs que la nourrice emploie à l'adresse d'Antigone؟ هنا قال لنا اشنا هما المميزات السلبيه اللي وصفت لنا بها لا نوريس اونتيغون، يعني كانت تتكلم مع اونتيغون وقالت لها واحد المجموعه ديال الكلمات اللي عندها واحد الوصف سلبي للشخصيه ديالها. عندنا مونتوز، موفيز، ايبوكريت، فانفارون. هادو هما لي 4 كاليفيكاتيف. اشنو كتعني مونتوز؟ سا فيان دو فيرب مونتير، يعني كذابه. موفيز خايبه. ايبوكريت منافقه. فانفارون طرطاره. Qu'est-ce que la nourrice est allée faire dans la chambre d'Antigone pendant la nuit؟ يعني هنا قالوا لنا لا نوريس اشنو مشات كدير في لا شامبر d'Antigone في الليل، يعني voir si Antigone n'est pas découverte. مشات تشوف ياك ما Antigone معريه، يعني ياك ما مغطياش مزيان. qui a intercepté Antigone devant la porte؟ هنا قالوا لنا شكون اللي فاج Antigone قدام الباب. قلنا بان Antigone كانت خارجه، فوالا، ومنين رجعات حلات الباب ووقفات واحد الوقت، واحد اللحظه كتسمع ياك ما كاين شي حد في الدار حتى خرجت لها لا نوريس. دونك سي لا نوريس كي لا انترسبتي. كيل ايماج لا نوريس افيتيل دونتيغون افون لانسيدون؟ هنا اشنو هي الصوره اللي كانت عند لا نوريس قبل من هذه الواقعه؟ لان هنا لا نوريس اشنو منين شافت بان اونتيغون كانت خارجه في ديك الوقيته كانت تظن بان عندها شي محبوب، بانها كتبغي شي واحد هو كيبغيها. يعني كانت هي الصوره اللي كانت عندها قبل من هذه الواقعه ان اونتيغون نيتي با اسي كوكيت، يعني كو اونتيغون ني با اسي جولي. كوكيت يعني جولي، يعني كانت تظن بانه اونتيغون راه ما زويناش بزاف. Comment la nourrice
qualifie-t-elle le caractère d'Antigone. هنا قال لنا كيفاش وصفت لنا لا نوريس الشخصية ديال أنتيغون. سال كاركتير، هنا قالت لنا شخصية قبيحة. كو سوبسون لا نوريس، فاش كانت تشك لا نوريس يعني المربية. لا نوريس سوبسون كو أنتيغون a un amoureux، يعني هنا كانت لا نوريس كتظن بأن أنتيغون عندها واحد المحبوب، un amoureux. Quelle figure de style peut-on identifier dans la réplique d'Antigone? Le jardin dormait encore, je l'ai surpris nourrice. يعني هنا قالوا لنا اشنا هي لا فيغور دو ستيل اللي عندنا في هاد لا فراز هادي. لو جاردان dormait encore, je l'ai surpris. هنا le jardin dormait. Est-ce que le jardin peut dormir? Non, c'est impossible. يعني هنا c'est une personnification، يعني تشخيص. Dans les premières répliques, يعني في الحوارات الأولين, les personnages ne prennent pas vraiment en compte les paroles de l'autre pour répondre comme si chacun n'entendait pas l'autre. Voilà. هنا في الحوارات الأولين يعني في البداية ديال الحوار بين أنتيغون ولا نوريس يعني حتى واحد ما كان واخد داكشي اللي تيقول الآخر بمحمل الجد. يعني كل واحد تيقول ولكن الآخر ما تيعطيش أهمية لداكشي اللي تيقول الآخر. فوالا. اشنو كنسميو هاد لو ديالوغ هذا؟ اشنو كيتسمى هاد النوع ديال الحوار؟ كومون بيتون ابلي سو ديالوغ؟ ان ديالوغ دو سور، يعني ان ديالوغ ديال الناس اللي هما لي سور. اشنو هما لي سور؟ هما الناس الزيازن اللي ما تيهضروش، واحد ابكم. ان ديالوغ دو سور يعني الانسان اللي هو زيزون تيهضر بالاشاره، يعني واحد ممكن يفهم الاخر، ولكن هنا كل وحدين فيهم تيهضر بحال شي واحد اللي هو ابكم، يعني هما تيتكلموا ولكن الحوار ديال كل واحد مختلف على الاخر، وحتى شي واحد كل واحد فيهم تيدير بحال ما سمعش الاخر. يعني أنتيغون تدير بحال ما سمعش لا نوريس حتى هي تدير راسها بحال ما سمعش أنتيغون. هذا علاش سميناه حوار ديال الناس اللي هما زيازن اللي قلنا أبكم. relever un anachronisme dans une réplique de la nourrice. هنا قالوا لنا غادي تجبد لينا من لاسين ديال من واحد الحوار ديال لا نوريس تجبد لنا ان اناكرونيزم. بالنسبه للاناكرونيزم يعني هي الاناكرونيزم يعني كتعني المفارقه التاريخيه. علاش مفارقه تاريخيه؟ لانه قلنا بانه المسرحيه ديال أنتيغون الاحداث ديالها كتدور في العصور القديمه اليونانيه، وامتى والمسرحيه مكتوبه في القرن العشرين. يعني كاين شي حوايج اللي لوتور خدمهم ولكن هما ماشي شي حوايج اللي كانوا في العصور القديمه اليونانيه، لا شي حوايج اللي كاينه في القرن العشرين خدمها هو في المسرحيه. بحال مثلا دو روجو ليفغ يعني احمر الشفاه. لو روجو ليفغ ما كانش في ذاك الوقت ديال العصور القديمه اليونانيه. مين تنقولوا العصر القديمه اليونانيه راه هما ما قبل الميلاد ديال نبينا عيسى عليه السلام. يعني قبل ما يبان نبينا عيسى عليه السلام كانت هاد العصور القديمه اليونانيه. يعني احمر الشفاه ما كانش في هذاك الوقت. هذاك الشيء علاش كنسميوه ان اناكرونيزم. يعني وكاينين بزاف ديال لي زاناكرونيزم اللي بغى يتعرف عليهم يمشي لافيش اللي كنت حطيت لكم على لا بيس تياترال ديال أنتيغون غادي تلقى كاع لي زاناكرونيزم. Quelle information la didascalie initiale donne-t-elle sur le moment où débute l'action؟ يعني هنا غادي نرجعوا لا ديداسكالي اللي شفنا في الاول اللي كنت مأطرها بالاحمر وقلت لكم راه كتعطينا واحد المجموعه ديال المعلومات على اشنو كيوقع فوق الخشبه ديال المسرح. هي معلومات كيعطيهم لنا الكاتب المسرحي. قال لنا هنا اشنا هي المعلومه اللي كتعطينا لا ديداسكالي الاولى على الوقت اللي كانت فيه لاكسيون. يعني هنا كتعطينا لا ديداسكالي واحد المعلومه على الزمن ديال فاش كانت تدور احداث ديال هذيك ديال هاد لا سين. اون اوب غريز اي ليفيد يعني قال لنا بانه الوقت فاش كانت لاكسيون تما يعني لي زيفينمون الاحداث ديال هاد لا سين هادي كانوا فوقت الفجر. اون اوب غريز اي ليفيد يعني واحد الفجر اللي هو رمادي وشاحب. à la lumière de votre lecture de la scène, qu'est-ce que Antigone est allé dehors pendant la nuit؟ يعني قالنا على ضوء القراءة ديالك لا سين أنتيغون اشنو مشات دير
في الليل. enterré son frère بولينيس يعني مشات باش تدفن الاخ ديالها بولينيس. enterré يعني هي الدفن. Oui nourrice, oui le pauvre, j'ai un amoureux. C'est une phrase qui est dite par Antigone. Oui nourrice, oui le pauvre, j'ai un amoureux. يعني مسكين. فوالا يعني هادشي اللي حنا بنقصدو بلو بوفغ. لو بوفغ ماشي الفقير، يعني هنا كنقصدو به زعما شي واحد مسكين. قالت لها وي نوريس، وي يعني المسكين، جي ان امورو يعني عندي محبوب. À qui Antigone fait-elle référence en qualifiant la personne qu'il aime de pauvre؟ هنا قال لنا شكون هو الشخص اللي كانت تلمح ليه أنتيغون فاش قالت لو بوفغ à son frère بولينيس. يعني هنا كانت تلمح بولينيس. علاش؟ لأنه بولينيس الجوتا ديالو الخال ديالها لو روا كريون منع الدفن ديال الجوتا، وبالنسبه لها خلاه كعقوبه ان الحيوانات تاكل من الجوتا ديالو، وبالنسبه لها هي خص الاخ ديالها يتدفن. يعني الوقت اللي هو الجوتا ديالو بقات بلا دفن يعني كيبان لها بانه راه سيت بوفر يعني مسكين. كومون سابيلي لا مير دونتيغون، يعني هنا شنو قالنا شنو هو الاسم ديال الام ديال انتيغون. دونك لا مير دونتيغون سابيل جوكاست، وقلنا لو بير سابيل اوديب. يعني جوكاست هي لا مير و اوديب هو لو بير. Par quel aspect se caractérise la nature décrite et admirée par Antigone dans sa première réplique؟ قلنا اشنا هو الشكل باش كانت تتميز الطبيعه اللي وصفت لينا واللي كانت معجبه بها انتيغون في الحوار ديالها الاول. يعني داكشي اللي قالت في الاول un monde sans couleur، يعني واحد العالم بدون الوان. Quel indice dans la didascalie initiale montre que Antigone cache un secret en rentrant de l'extérieur؟ يعني قالوا لنا هنا اشنا هو اشاره اللي كاينه في لا ديداسكالي الاولى اللي شنا كما قلت لكم مؤطره بالاحمر، اللي كتبين لنا بان انتيغون تتخبي واحد السر فاش كانت خارجه على برا. il rentre de l'extérieur sur la pointe de ses pieds nus, ses souliers à la main. يعني الوقت فاش رجعات للدار هي رجعات sur la pointe de ses pieds، يعني رجعات على القرون ديال صباعها nu حفيانه، ses souliers à la main يعني الحذاء ديالها في يديها. يعني خرجات ومنين تما تراجعه كما قلت مشات على القرون ديال صباعها باش ما تفيق حتى شي واحد في الدار، والحذاء ديالها في يديها باش حتى شي واحد ما يعرفها فين خرجات وحتى واحد ما يسولها فين كانت. كافي برومي لا نوريس على مير دونتيغون. هنا قالوا لنا باش وعدات لا نوريس الام ديال انتيغون قبل من الوفاه ديالها. يعني اشنا هو الوعد اللي عطات لا نوريس المربيه الام ديال انتيغون لا مير كي سابيل جوكاست faire d'Antigone une honnête fille. يعني هي انها ترد من انتيغون واحد البنت اللي هي معقوله ومرزنه. Quels sont les personnages en présence dans cette scène؟ قال لنا شكون هما لي بيرسوناج اللي حاضرين في هاد لا سين؟ هما لا نوريس اي انتيغون. Quel est le rang social des personnages؟ هنا شنو هي المرتبه الاجتماعيه ديال كل شخصيه. يعني هنا كنهضروا على الشخصيات ديال هاد لا سين. انتيغون est une princesse، يعني انتيغون هي اميره. لا نوريس est une domestique، la nourrice يعني خادمة. voilà. De quoi la nourrice menace-t-elle Antigone؟ دونك هنايا قال لنا باش كانت تهدد المربية، باش كانت تهدد انتيغون. de tout dire à son oncle، يعني كانت تهددها بانه غادي تقول كل شيء للخال ديالها.